تنمرت عرفتي نوبدا حكي لك بزاف عرفتي فارسني يوري أين رزان تسكلا تنمرت وخام هذا الزمن رحمن سليمان أكاديمية دوكال سي 2 جنبار 2017 تصدر لا على ما إلا كرا يحبس سيدي حملنا في مسلمين تناديو غادي سينا أكادينا ماش مولود أمشواري وأمزوالو اللي غدا سلمان تثني فعرف الغرفاس أمزوالو ستانزيل 18 يسواسن إذا زوالو ديال ميسا 8 يسواسن عمري ولا وسواس ويسين من 30 جراونا ديال 63 وعرفاس أمزوالو تدرتيو ساكين غير الغرفاز مسلي على كون بريفي اللي تسمات تقال معاك الساعة كيلومتر كندير في الدرس أني غير ديال عندنا ديال السود فين سلمت المعهد الإسلامي اللي هي غير 3 يسواسن السين غير شمال السودوث تكنولوجيث l'Institut technologique فغد لسلمان بي اس ام خدمنا في 18 يسواسن دي مغرفة مزوالو سيمي اللي مصرية يسواسن 72 تساوت خشنا ديال القديش يخدم وهراوة لساو هراوة لسان dans l'Académie berbère فرنسا دي 5 ريليزياس باري دوزيام تسمد السخوني ينقارا كاستفرا غاس قارن تسمد دي هنا ولكن نقصر مجبر اسماعيل انك خدمه التدفير كان يخامن نقولوا هكا لا سيكوريتي لك واحد من راك كاش سيبوسي كي تدي السفوره يمرن قرايه السفره سكيني خدمه 18 يسواسن سي 94 مي يكشفوا القبائل الكونزو ناضي دوسون نقراض لاكير دي كارطال وقبل كاين نقار عندي تفون دي السخوني عندي تفون لي غرميسان ثامور سكوا كنحمل ثمازيغ القارات نفهم مليح ملي كشمت ثيرا تقبايليت ديال لي بدون تمورت ثامورت يصور عن تسمونين يدي تفوني تيزيوزو نتا غير ندير نفرقيت نتلقى يسلف ولكن شي خدمه الجماعه اين يدي تفون ذيك غميس نني جماعه زدوك لختن سوف غثنيد تكثف تلهيس يدخلنا في لا سيتي دوانيير السعيد حما انا ما كنت اسمكتي اطاس دخلنا ورس الاسم يسولاش ديال المكريين غادي السوق خدمه دورس اطاس سي 94 وسون ضد القبايل في قبايليت تنسري ثناتني خدمتي البلد يبنى عكنو وفقارة مي سكواس داونين لا هكاد ثنانين ديال تبع هاكا هو الانسان ساكن شيخ مروحه خدمه ثنان تلو ذاكي دي ذوك اللي ثلاث سنين تمازيغ ديال البارك خدمه فيلا دي 23 ديسمبر 1 جويي 96 قاعد دينا سكين سيرتيفيكا يعني خدمه لا فورماسيون اللي سلبات تمازيغ
ساكن كشما ديال 97 فدلا سي تعرف غير تمازيغ سخنا المسجد فؤاد تغطس مع لا روتريت دي تاكايا بسكواس 2010 يعني خدمه 13 بسكواس. سكمي نبدا في تزوالو ولاش اللالل إضريسن يدهكا العشرة ولاش غادي فلوس دول مينيستير دو ليديكاسيون تخدمنا لا داين يحتمل النادية إضريسن على الجماعة اللي تجمي غرنا أما تيموشوها أما ليسفلا لين يخدم المال النفس تستكسب إلى الصغار. سكوا كنتسنى لكن يحتمل الحال جماعة تيموشوها صغار تيولاش المثل إوا كان سكوا شني ولا ساعة في رميث ليكسبيريونس نراجع شوار وتروها سكوا ذاك جماعة تيموشوها زمان ترو سكوا كنساعة على المسلكين لورديناتور كشما دي فيها حفاظ يستنى تشطح اون فورماسيون هكا التريتمون دو تكست سكوينا احتمال على النذير مكدنف اسكيلني الى قليلين اسكيلني ولا سولي تلاقي القانون يتسنى يتسف نهلا وفير زعما لا الذي الورد انسيرسيون كاركتير سبيسيون اللي ولنا في الجمع غا غاما ابسيلون لي زونفاتيك وكاهني يحسب بحال بانه صافي المعاش هو راه حفظ تيرا تسمى وهود تيرا كساف يتسمى الا لو فغي مقارن بقول الا معاش لا غا شبا تيرا تمزولو في يوري لحقان كوكي لحقان كوكي لحقان كوكي مع الصوميف فاقيه لا سلا كذا هو لحقان كوكي ولكن شنو نبدا يسقسى فمي وين ناونينا ما كان يسمونا قبيله ما اين عندي قربنا ما اللي بعد اش لحقان كوكي قرن السنه يمكن نحكي اليوم كي تلقى ما صح ربي رحمه الله بغا يا رئيس ورد ولا كنا نبغى ناخذ تبع غاس كنت تحكوا انك يعني تدير الوكيلين الكبرين اللي ولا يجلس السلطان تاع الجباس اش يخدم يروح على السلطان السلطان في يديه الناس يمكن يفكر يديه بس الشرط لاش الشرط تاعي علاش التوثيق تاعي غتنصب السلعة والسن السلعة كما السلعة والسن السلعة والمال ديال تجدد السير ني خدمتي القبائل يلحقون سوا مال يسعى السن يسعى غرف يسعى الدلو يسعى يكشم داوت ديال السني اين هو القراصي انسي راسي ذا الشرب دابا استوى ساكنه سوى السلعة وفات يموت كاين يوم كيدي شمتي تيكتياكي سمي ورا كذا سباب تمازيغ خدمت انا اللي كبرا انا داكي في كايس انا في بالعكنون انا في زوزو اما ديال الجيران شال في بازا يا تماك انا نخدم مكاتينا مي تخدم يا ساكنه ساري يسمى كي تساليدي تساليدي كثير سي نحكو داك تقصد يوث تخدم كاينه ساعه سلك فوسيس يخدم كيحوش السيول يكسس شوف تخدم كدوكس تخدم ديال التركيز بون تكشف اللي ديالني ساكنه امك كما فكيو
تصا كذا ديتي جلس غصبير فيفا تنسى خشمق يديك وقبل تاكي وقبل تاكي يتقصيت تربوا تاكيت ولكن وخير عاشر تقصد اللي درت الميدو في غيماني تلو ساكنه بدل السكوله كتلو كاين زعما تسوق هنا ولي لا خطر تستحزاب تسيطني ني غاسيت ولا غاسمي غاس كصبح متكرا كان متكرا الصباح هذا هو هكا ازول ريزومي انس يمكن نشوفو خاطر غاس نبوز نهار كغيماني اسميت كنا الصباح خماكي مغلا او من يصفونا من يصفون تفلويث طابلو يصفون واش فينا اسمي دغلي تاكيدنا كيعاودو يضحكوا يتسلمات تسلمات ديال السداويت تحكي داك تقصد كاين السلسله توكل السلسله دازو تخبى تفد شنو يدير ديالنا اللي دينا تيكتين هكا تمشيو تاكين اكلين راك تضحكوا كايننا ازال تصدق بالجوال تصدق بالشطح كان هكا كي كاين ناس بغاو يتفاعلين الا كتنصب اللي تجلد السير 7 والله شي ريال مع شي لقات شي زير ولا لقات شي شبيحه ولا كاع هكاك ما كاش بغا يمرني كاش ما كثر كاع كاش ما تقصد كاين مكتب ديما حكوا داك حكوا ماشي يخدم ساكن 6 ساعات ساكني غريوس توخين حكومه غريمانيو كيلس نواكليني غادي ندير سفره دانا كاينه دانا كاين اما الناس كيف الناس متكرا الصباح كان هذا هو غير ذاك والله بكثر الناس يحسوا صحيح يتكل صحيح يتمزول 6 عيني بزاف عطريني معليش تسمعوا الناس تكرا الصباح هذا هو خاطئ الناس كيمي لا فقص لا ثوره اثروا ثوره معنى سبب ثاني لقمه ليس الحاجه تصرتي والو وتفرجوا والو باش تفرجوا هي كما دير لي وري فصدر ليكا بكيت ذا بكيت كيفا اذكر الصباح كمدا وكذا في الراس الصباح كش ما هو سهل ان بريميرتي كاوي لا السلسلي لا الكيمي لا وش الا زاتي وريت وسدين ان بريميرتي تعطي ديك السلسل ساكن عاود غاس ثغوري القاره الصرفيه القاره الصرفيه سالو دي ثلاثه ديال كوش دي تصمات ساكن صغير فرحه من يتشال مش مدفل تسمعين ديال الهدوء ساكن بيتكلم راس فضرة فيها واحد السبعه والسبعه وغير كنت صغيره امك ليك السبعه والسبعه وغير اي استسن الماكله غا في 12 دفع الخمسة تمديت كفوها هذا فوق تحرك هذا سوق قرويه وغير نقصه وغير ضعفه شويه المي تكفى اسمي تكفى 2004 في دهضره في كيغس في كاس يمشي كمال بوعمره الدكتور الا ونيت ولا بروفيسور كنقول ستة وقول لي خدميت تسوالف خدميت تسوالف معايش بحياتي تسواليس غير سوفرتي غير ثلاث صالح ماشي يا سيدي غير صالح ناس اللي كاع ديالي ولا هكا الا كنت بتفاق لك واحد اقول لك رسالة الناس اللي عندك تخيلك سوفريتي دو 4 مارس اشنو هو 4 مارس الخطر ذا مولينو وش 50 ولكن بغا دير العمرين والسبعين ماشي 64 إساعة كثيرة العمرين وصلوا 21 سنة 21 سكواسن إلى عمرين كيفاش شنو غتبسط هو هذا شي كيساعة أين يغلق صفراخ أكسر فوالا سكتاكي اللي غتسالو يزوك لا فهاد السات يمازيغن بروكسل ديال لا بلجيك
يغفي الله ذا سلواي شريف حمديس تذكر بس الخير مركز العالي الشجاعة ديال في الليسيسياكي يتصاغ في المكارضيين تي الشجاعة ديالنا تصغون تنسل تصغون تيزيري تصغون من كل تمكرات من كل 3 شهور يتدفع 3 وابور سكمية هو واحد 3 سكواسن سي 98 تراكي ساعة كوطوني ساكم واش نتبدا على الساكن ساعة فن الشجاعة ديال 3 وابور دي فوا تيكون كاينه تشجيع دي طريس لني إما بلاد لني أي ساعة كزاد يعني كلشي ساعة زاد تكفي دار الفيسبوك كما واحد الشيء بس أنا كون الشجاع غادي ولي الجاي غادي سمعت شغل الشجاع غادي وزيد غادي تغليت الشجاع أصلا أني نشوف هذا كاين ناس رجو الصراحة بدا شريف إضغام موقل غار سفراتي نميوز لكن كيس وفين هو الشجاع حمد مري يتكلفني ديالنا لي فرير ساكن ترى لي بون دي دونور مخنا كني يغبوغ نيسا زاولياتي ولا اللي سميتها تشخصي لي اسمي فبراسي دي شجاع كي لانديكس دماغ خماس فوتوكوبي خماس 3000 في اسمها كما هو 3000 الس ثيرا ستافت لوميير خلاص 3000 اون فوتوكوبي دابا ثاني بلي نغني شجاعس سيني هز ماكينه يفرح مليح إنك مالي قلا ساعتي كتابي كاين إنك أثنتاها أنت الفرق معليش اللي غاسيهين كيشوف 2000 كفات أنا 2000 كفات يبان لك الحب مليح بزاف تسولي كاك الحمله ولا عباد ربي معنا سن الراجل 600 إلا كاش غايدي قيمنا قيمتي 1300 اللي كي قيمتي 1300 أصلا الناس الصراحة يدهنوا 1300 إلا كثني هي الوريثات إنك فرقيت أنت تورق فيال إنك 300 في كيفنت يونس البنت مازال ديال الزباد مركبون في كراسنت في كينتي إصباح وسي ديالو مغار يرقف مزيغ يتسالوا يبو مرداس في كراسي على الرابية إنك في 150 فلان سلسلة مزيغ ديال الوضعية تدرتيس نيغاس ديال الصنع في كراسنت تيقال إنك فرقيت كتشيني إتوكيرت 29 جوان فرقت انت قبل فكنا رازلين المدن عندها في غير فازنا صغور هكا عندها غير حيصر عندها ليسي من ليسي فرقسنا ب 10 15 فرقت ساكن اللي روح دار البنكه في كاش فوتوكوبي تكارطينو لا كارطونتيتي ايش قاعد الشك سينا اللي يروح هذا الشهور ديك واضيين كاش واحد يدير صافي ما عرفتش شنو يدير باش نخدمو فين ندير انا تاكين لا سينا كفرخ سينا الوكيل وكاين كيما مول شنو اللي قلت راه صح واش في ليكول ميسيونيير ورا تاعي خاطر الفرديه فهمتي ثاني الغاز سميتك شنو يدير ثاني فين ندير انا تاع ثاني فهاد لو 4 مارس سينا فهاد نوفمبر اللي ديك انا سميتك يعني بدينا يوم ما يساوى لا يعني ما يمكنش لا لقينا جمعت تهنيوين هو اللي جاني مغارين سلكيميلا اللي مويا انت سفارو صافي كند سوفا سي اذا صفا غاتي في السنه هي بيوس بس ابري سكينا ليل 2007 اللي بون هذا شحال ساكن انا تمزورت احكام كوكي الساكن احكام كوكي هنا الا بغيتي تيرزا ثلاث قصيطيس كان كيتيدير كما تكون موال دار المولد معبري لا يتولى دي كالندري اكرار فوالا في هذيك السكه ديال لا بيريود دي يظهر قصيطه كاينه ملي يموت وكلي يموت اس 18 فبراير 18 افريل مالف 18 فبراير اي ماشي وسالي الهام تاع 18 افريل تساوت
غادي لنا غادي تحسن القبائل لأنني غاساكن يموت واكلين خلاص هي ثقيله اني بيلوت غاس يموت واكلين إذا مزيان مزيان معنا دائما لنا نتبعثيت السباغيس يموت إذا كي كيتكفي هكاك غاساكن يموت واكلين قبل الزمان ما نسال يخوفان تشون تزهرت تيخوفان تشون تزيت يصغر لنا السحمون دي تيهرس غاس اللي كاف غاس أذفل يغوم تاموت ذاكي يكفات الناس أبي تكفى الناس ماذا سمر فغنير السن إذا سن حمام فكرنا غير في مزيد تفركا قلعا ينجن قلعا العنجج ينجن أززو قازن نقشن خبشن القاع زور فرسن سنتعنا فرسن تلقي الحشات تسالت اللحلو تفريغن صريغن زبر الحقات قلعا يرقش مر سقع كرني الفان ساكين في سناف هناك الكتب يمزنق ثقيلة بغات ثقيلة تسمى سو ليجون ثقيلة خاطر يفهم سيرتي موزري ولا ثقيلة ثقيل غاف تمقرقص وتسجيلة ما نسال المغار يسال كازيتي قارب من مغاريس مقرقة يكال يزعل الناس تشح صح صاحب الحديث كنتي تحكوني مغالاتي كنتي تحكوني بلا الساكن يغرس كما كان واحد الناس يهود يحزن عقل ناس الشغال سنين بعض السهلي ولا المال السهلي ولا تصير عصرني بالله اما ذو قال يلحم القاعه اما ذو قال يتفقد اما ذو قال يتنكيزن اما ذو قال يتمولوذن اما ذو قال يلحم الكومان صحن يون ثلاث لي داك المال ولاش وين تجا ولاش وين نسعي ورا العياذ ذيس نض الاختصاص هذه راح تشكرتي لي كان اكشني اش غادي تقول هذا اش غادي تقول هذا غادي تستحي عندنا الحيوان عندنا الفراغ عندنا وزن عندنا تكبرتي عندنا طاس وغنصحوا لسيسي زمراس انت لنا وغنصحوا ثلاثه روح له غادي يفهمن روح له غادي يحرشن روح له غادي يصور له غادي يوحل مليح مليح ثلاثه داك المال يقيم دال العصر لو مجبور الناس مقبل الله شنو الناس اللي ماشي عمال يلسي ولاش بغا يروح يعني على الخامس 20 الليل ينقض يبغي يزاد بوز ولاش دينا حلال الناس تزور الزاتين غا البوز دينا لي اديني انسان دا غا اليوم غا قروين غا تايتنا ثنايا سرجو الكحل الزوال الشبحه ضرب زوال زاد سيدي يقولتين خدمت ثم خلاص سوى اسمها وان فرحان زهاد في الفلاس تودرات يوالو القرطاني يفرح خدمت ثم خلاص سوى والسلعه يعني في ديالي دائما يتيني وين يتفرج مكان يزوبوزو ويفرحان ويبغي ولا ما فرحان يبغى يسخر ثم غرا اسيك الزهو النيات ديال الحزن يروح دال يخور يسخسر غير جالي في الكرسي السمويل الناس يعني كيف عقدنا العصين دي خاطر الفاتحه راه شو قالت لهم هرجوا لنا الناس ولا يا غير الزيت الناس ولي ساعه الشي ولا ديوز الناس ولي كيولي السكون وسادون الزايله ما ديوز الناس ولي تقصنا يقص داز وين فوقهم ما اللي جاسو قاموا وين كات ويسغال وقال نزل فغا صفغناش العقل يروي فغا اثناء الزهاد فقينا تسلف في سلفة فقيت تسمى فقيت دي غاسيو فقيت ديال الدقل زعما سقايتو لي فام سي دي فام لا
سي دي فابل. ثانينا ذا زيك نقراش ثم شاهد الكتاب ورث كيفيت هكا سمعتي تقرا زيك لكي يعاود غاسيسم ولس غاسيسم كغاسيسم الكتاب يمزنق إلا هو وليت نقرا كاينه ذا نزيل نقرا الكتاب مزنق فقرات فقس زيد يعلق والزمير انا يعلق الزيت نزيد فقست ملي تعلق الراس الزيت يعلق يعني الكتاب ولات واقفه بون لو ديت التسجيل سيتي باش نمشي مع سي الزنق كاينه انا صورنا بون ساعه ثلاثه يوم يتزنق ديال اللي يتزنق يخدم كيتوقع شويه الناس السترابيز هو كيسمع الصلاه ديال العامل يتزنق توقع هكا يقول ليس في المسلك تاع فقط الا ديالنا الزنق ديالنا ما الحصه كاينه في السريته كان الحاجه يقدمن بس الحصه كان تنتي ديال الخيوط كاينه في الساون وكدير لي ساكن كاينه القراص الزنق في خوش كاينه الا يعني الزنق يعني وليت واقف هنا الكتاب وليت واقف هنا لا كيتولد منا وقف الكتاب كلشي الكتاب اليوم السلطان عندي سبوت يسترسد جهنم بالدنيس الناس وين يحكون انت ما شاهدت من الكتاب ولت كيفيات اثر انا وضيعنا ربي وياخذوا هذا السؤال اللي جماعي يتفاهم شبوك العباد الرسل مساكين بغانا كذا التلفان بغانا كذا غندير ماركونتي واحد يحكي كل مره ثم شهوت يحكي اسيدي السلطان الي والمغارس عاد 7 ولا إلا يجب صحيح لكن يدرك هضر في الكتاب هاد يروح وانا كاع كيف باش يجي مقرر اسيدي السلطان كاسي لا ولا العباد عطاش يقول غير العباد معنا مساكين خاطر الوصول معنا كذا الان الا يولينا الصلاة انا مسوالو لو يارو تمشاو تاكينا اعلي العليا كاين ساعه سي وراويس تمطوط الناس نروحوا نحطوا النوفا الناس داولوا نروحوا تاع وراويس تعالوا الكان سيدي تبع تاكل غاشي بالفيرا كاش تبع هذاك يكون مصلحه كاش جيباني خرجوا مسؤول الناس اسيدي السلطان اسيدي السلطان تعطي خطر واش تاينو وتعرف على السوق ديالو الساعه علاش ما عنديش مع هذاك إلا سيدي السلطان يكتسب هذاك الطفل هاج لو كنت ديجا غاقي وكاين قصيين علاش لا الناس الناس صباح ينزيك الخير يعني خاطر هو كاين قرات هي مزيك قرات ينزيك الخير نزول مع سيطر برومي ثاني الزايد فصبحيت ثاني الزايد امور مزوالو نواس ثاني الناس نزول ينزيك الخير ايوب كي كفضير الطرقوج الرجال الطرقوج الرجال ويكسو كفضير يعني تكون السبدع يفرح شطان يبغي كم ناس يقول نسيتو لك اللي قلت كيرانا نقول لك هنا تيكركاس ذي الكتاب ولكن الناس ما تقرب لكن اليوم تفرض تيلت بحال فلاس مليح مليح راسك مشطوح ساعه 42 سنه مي معنا في الشهور مليح تا مسلم الا يسوع عواج سي لو جيرون سي دافي سي عواج سي اون ليجوندير تاعنا عواج كاينه ديوان يدير ديك النيل القاعه يتصور راسو البحر الوماس يسكوا يدي حوثيونيس يسكوا يطيش الثاني تيكسب الخير كاينه يغال عواجلي يتسرو يغالد يعاود اش يخدم اسمي يعاود فرحت فلاح يخدم يجمع يفاول 17 يخدم ثم قرانت يسوق اي يفاولني يخدم يجمع كان كيو التسيير تبقى مليح يكشفوا عاوديه ويزيد القاع في داخل اسمي دي فاضري يغلق قبل الناس وكانوا في الساعات المهم ساكن يروح باش يخبوا عواجلي يروح يجهز كلش
إلياس وكذا ملوكي وكذا ملوكي وكذا ملوك كان يتصور وكذا كثير ما غفل معليش يتم يكفاس كلش يكفاس كاين يتسرو باش يخدم بعد يدعى ربي إلياس ربي كشي حقي ويغرق عطينا فهمت يغادي يعاود يخدم يبري يعاود يوسف الليل منا يغادي يعاود يفاون يوفز للها مزيان لها يفاون لنا الغا يعاود يسوي يعاود يتجاز لها يوسف الليل يعني ليسونسيال يفاون لنا الها فقلت ثم لسه qui fait ça c'est-à-dire à montrer le vagabond. ذيك السبعة ثلاثين مون باسون كان السلم يدار ديال القرن الوس 19 يموت في 1893 يولى 335 يورا 6 ونقال 6 لرومو يورا يتمسكوت تفغد تاوثيات عرفتي تا بوستيو تسولها بعد 100 يموت نكلاكينا خطر غد هذا ديني ولا غير كان تولي سيلاكي امونطري لا هذيك مزوالوث فمزوالوث امشطوح لو بوتي الشيطان لو ديال التصار اون فونديتا الهجين l'orphelin, l'adrgal, l'aveugle, التفركيوي والشر في السبعة أمونطري قلنا ديون السقاف نغا شاربونتي ويوفي ينقضع وخدم ذي 8 سن غا يروح أرتغيوات يسالي فوق خدم الناس يخدم يرقداش روح ثلاثة عربيت يروح يسمى لي 40 والسن تا هو يوفوري تا اللي خدم يوفوري 40 والسن ساكن يوغال اي يوفا يخدم دي تازوالة يبغى كان اللي يخدم يخدم يسلم شاربونتي ولكن يحتسب الحال يوغال اي يوفا يخدم يكسى يسمى دي صغاري مبدا فعلوليس يغاز الفير اي يوفا يخدم ابرو غالم يوغال يوفوالا يلا تتواترا يبغى يوغال يصبر ناس بحال خاطر يقول فيه الصباح روح يشتري الشريان 40 يوم يغادر ولكن انا عندي قدام استلفنتي تاع كاون الفلاس يغادر خاطر ثواتنا ثواتير من كيس ستانديلي ديال الوقت اللي الغا شيخ الغا شو تخدم حتسمنت الناس تفوت يعني وقال تجي في الماكله كيد الماكله غادي الشهر فراحه يوفيو انا يوفيو الوخام ديال نروح ديال وقت اللي نروح للعباد ديال ليكليز وراح يسكلي دابا خاطر التوالي الملكي التوالي راه يسكلي ترتاقي في الاول ماشي تسويق التسليك ولكن تسويق سوسبيزيال ستيلو دابتاسيون السبيز كاين يعني في الاكتوثليت تنضرب هاد الزيت يثلث باش نخدم مع كراكين كسر ليكليز ريغ الجامعة كسر الشراب ريغ إيكيل فهمتينا كاع عرفتنا القبايليت خاطر كاين ولا فيلم ديالنا هكا فيلم ديالنا ساعة أمور من القرآن حسب ديال الزمان لا يوم الجبالة ند خاطري نديرو كان يجيبو باسونسي وهي قبلها غتخبط هكا تخبط لا دابتاسيون قبايليت الناس تنقص إيه هي ناس هي كنساو ملكي تانية أثر الخمار في الخمار تسوقيت فغا أنا دواني غير كفرت في 2011 في 2011 سما غاش إوا موذني غني ديك السبعة غماكي حمل أزولا السبعة حمل التيتري السبعة تفضل في السبعة والسبعة تفضل السبعة السبعة كلشي سبعة يخبز على شمار الشيء اللي السبعة وزرا شي يخسر ديالس وما كيدير تولي البورطابل هو ما كتسولك الساعة ما كتسولك وقيت داير النغي شوش يكفاش الحبس كانت الحبس يتعدى
يخدم يهوى ذاك الحس. ثاني ساكينا يوري تزورت عبد السلام عبد النور تسود اللي غالا فينا ثم شو تلاقينا كفراغ تلاقي الحياه يوري سيدي يمدك لنا داس تمازيغ اللي سميتنا الكايف كنت شمول سيدي خدم تزورت في الدول غا في السنف هكي في السنف أمشطوح لو بوتي أمشطوح وغيديون ثم السنطوفيس يعاود يجيو تاك مصريات اسيريين يحمل تبليح مليح هكا يسالو يبداو يخدم ديالنا لا بريفكتور شدا زكان مليح على الدوكان يزكا يبقى بيستاش ديالي تاسو اكيد كلن دي ثقاله يغالينها إيمانيس يعرق إيمانيس دي الصف خاطر المي لازم يكون يتسخن الشيطان لو ديال فإذا ديوث تبغاث تتعشى المكتين تلاوي تلاوي مثلك تروح تتعاش انت ناسي السرداب انت ناسي خير من الكفر هكا ميس تبغاث ديالي مثلك الليل تعرف تيجي الموت كوسو كويس الطبيب يناس يبدا كتنو يوكوش يومين هكا تثبت يلقى تعصب الناس يبدا تعصب الناس كيسا تفكر يلقى المهره اذا حاضون اذا نبذو ما خلا الناس رقاويه الناس تشبك الناس كتنفض الناس كتهبط تساوي الغرب يروح لدرجه طوار ساكنه لدرجه طوار يتعسن المكيال السيرات شو امك مستفهم خلاص شحال واش شحال هي شحال بوسال الى ساتي واش يبين انت باش تخبى ولا عندي واحد 3 ايام يخسر تخسر المرض اللي غاسل فيها السيد السمي فيها تقصد علينا الشيطان اما تسال العمال يما وقبل يمسكا يرسلوا ديال الشيطان يا اخي ساوى شي ولا كتساوى كانوا اللي يقزالين سوسنسي هكا الى سيتسو هكا اش تراك هذا من يتداو فيه الصلاح بالي ضرا حكايه تقصد لي تولي الطقس 5 دقائق شوط وليدو ما كيخدم لك انا التياتر ضرا تبارلي تخلي مي هي تقصد الصهره اللي كتعجب مليح الصهره كيجي تبقى ديال الساعه ميس الا ميس وحيد تفهمت السلوك تنقال ينغثن تصار ثاني خنصار الا الميسين كبدا نقالو ينغث يوان المعاش كبدا الا نتاف وكنتي تيتيس حاشا ولاش الساعه تزمت ولاش الكازيس يموت العموم ولاش الساعه الا ثاني كيصرف بات تخدم كتقول لي صيتي بس الفرنسا كيدخل صح مليح ثم تخلص ذاك النهار الحوار كتاع الخير يخدم لك ولاد الهيري تقول داك الشيء تفتكر فيه فيس الصحه تثبت لك كز توتا اكبرني توزع عليك في الشركات تعاود هزا كيف كيسوغل السلامه زايد لا شي تخدم تروح سلوله وين يجي غاديك البيس الزكار كاين البحر تروح هذيك السما اللي لا تقدر غير تسافر السلم الصح هو فيه يجلس الصعدة صورس ما فلاش يا اخي بقيت نخدم تقصد لها مليح من هذا أوجيل أوجيل اللي عندنا كيف السكيتي ديال توطاك وحده ساسبي تغال تموت شوك بلي انت عطاش انت غادي كيف صوبيت شوف بلي وين غيتي الغانا وفات كتوفا دوالنا ومالي وبدا يدوينا لعب في الهان لعب في الصفان جدي يوال سدت المياه فكرة يكثر كيوي السنة سيني خابن سينوات مثلا يوني سعد اللي تقشيشين يوني سعد الرجل وين يسعى ألا الميس يعدد يون ذا مسيح تتطوطيس هنا كيف بديت لبنان شو فهمنا أماكن الحمامات تونس يعدد ذا فرانيس ذا ترجي يعدد واش على الدريا
يكشملوا فراني وفوق هذه شي اي تخدم بيت هو اللي تضرب بيه هكا تخدم بيت لا تخدم بيت لا غلط عندنا هنا اللي يسعى ولا يولي الناس إلا ساكن في كيات ويا في بلاش غادي مليان اليوم اللي كيصوروا بون اسميت يوساد سمار سداس وكيت الطوموبيل شفنا لينا ما ولانيش صراحه وانا ربحان ولكن اللي عثبات وخلي الناس واش تلاو الثدات واش تلاو العيدان هذا الكتزنزل بيت هو مستعمل النيف ساكن وقال لي يقول لك في البيت الا كان في الراس وغنتبل يقيم ديال المسني ولا بتمشي يجاوب بس لا مغار هذا الغالي ديال الناس يتشتت يروح يعني يسالو كل عورت روح تقسيط هكا يونس النفيسي والخاطي ومن بعد يونس ذاك النفيس زعما يغالي يربح ولا يغالي يندم هكا يفركيو فين كاروس مونطري نعطي حنا سايق زوينه نعطي لك بون هذا سميت ماشي تسوقيت تفكر كلمه خير مزيان يخدم هذاك خير مزيان زيك تفكر هذاك مزيان تسوقيت دماغ ذاك يوتفيات الصوبيت دواش عجبك القفايليس بون كزوره دينا قبل الحاجه هكا اسمي خدمه فنانت ذاك اللي في كايث فنانت اسم تبازيغ اللي غقرا 3 وسام ذوك 3 وسام تاع تبازيغ نهار لا تغلي السماد ونا راه كاين نقول المجيد تبازيغ إلا وانا ثاني تسوي سميس نخدم مدينة قارة ديال 3 وسام في كايف 100 كيلومتر مخابي ولا المخابة ديال السنة تبازيغ 3 وسام يومين قارة مدينة غورنا الجماعة تروحوا غادي يجيو الزو الغير في تبازيغ في كروس ثلا 7 وسام يتساوي قارة أمالينا والله ما بتيجيزون دي دولة إلس ولا حسن لنا خاطر يشتغل الصومي الشيخني ويعجب هذا ولا حسن قارة ديال كيف قارة 66 قارة كسانة في الديابة في الديابة ليه تيزكان دينا موسم زولة مي قارة خصك ضربيت السنة ضربيت سميتلي زيغالها كيقال هكا زولة هذا محالي سمحينا لين تفهم قولي إيرنا كاع تسالو سمحينا السلم ما حرش الحسن إلا السلم تبازيغ تروح عليه فقر طريت يخدم تدويل تبدياس في راديو الصومال أكيد صار كيدس 95 96 أكيد صار كيزيد نقول لهم قرآن بهم مغرب اش هاتيك تاع رزاق ورئيس يسير شي مع سوينا أول اللي طوبي ديش ديني اش الواقع ديني رزاق الرئيس نرجع شي كومبليمون يوغي ديال سيكون راح يفعل كومبليمون ديالو كومبليمون ديالو بحال غير مالي والحاجه السابله كنت شوف غادي ليها وتبيت لي غير فرانسيس لاش هي انا ولي غاكانينا بحال ديجا زوال لا هو ماشي ديفا خطر عيني يسهل خطر عيني للمغامنه لا ناتورنا زوزالف ايتي ديال مو باسون ديال ولني ديال القرن 19 ام يسكوسن 1970 تاع غورنا شنو كيخدم حتى حنا كيف الحال سليماني 1900 غورنا القرن 21 القرن 20 باش كيف في معاشنا بغيتي خسر غير الانسان خسر في الفلاح خسر الهمه خسر لا ناتور خسر غير الدين خسر اين يسهل اين يسهل الصراحه يعني فهمه أين يوعر استخدم غموال استخدم ديكسيونير غير دانو إثبازيغ أرنيغ الصوبيت ويلي هنا خاطر يعوير يوني إنك السماء فروبي نحسب السماء فروبي
تيسو مليح كاين كولير ترجمة كتروميث انت غادي ترجمها الحاجة هي لو ديفي كاين ساعات غوري لو ديفي إلى ناتور لو ديفي في النهار زعما النهار كي تكواس النهار في الراس الصباح النهار وعوق تسوالها ندى تسوالها عكو تسوالها فريد كبدا عفوا مزيان السوقيت على تراديكسيون ففي تنزولت rien ne remua alors s'approchant de la fenêtre il la poussa avec sa main et l'air enfermé de la cuisine l'air tiède plein de senteurs de bouillon chaud de viande cuite et de chaud s'échappa vers l'air froid du dehors علاش القبائل تسمى اول سوامل مو بارمون خاطر السوقيت كاين يزمات لي مو بارمون غتديني راك في الها يزمات دافو تخص خاطر كي قال التسويق ترادير سي تراير يزمات هي مي القبائل اتفضل بحال 90% تاع الها اش دعوه rien ne remua alors s'approchant de la fenêtre il la poussa avec sa main et l'air enfermé de la cuisine l'air tiède plein de senteurs de bouillon chaud de viande cuite et de choux s'échappa vers l'air froid du dehors. استقبيليت ولا شي مباوله زغا يوزا الطاق يهمل السوفوسيس ازهو يكمل مديت نوات ديال الكويزين لازم يموزغلن يتشور نتالح نسقي حمام سوسو يوال تفغوا يتسلسل غروس والفارا الصباح فاكين تسوقيتو ثم دوغالا غادي يسقي على دابطاسيون تولي بكرا تولي من ديالنا il le rend heureux d'ailleurs elle le rendit heureux d'ailleurs il ne voyait qu'elle au monde ne pensait qu'à elle la regardait sans cesse avec des yeux d'adorateur prosternés pendant les repas il commettait 1000 maladresses pour ne point détourner son regard du visage chéri. Versait le vin dans son assiette et l'eau dans la salière, puis se remettait à rire, comme un enfant, en répétant « Je t'aime trop ». Vois-tu, cela me fait faire un tas de bêtises. C'est sur le نتسلى في الدروس الناس ديال المندال ثلاث يزهى انا انت اللي توالي لي دونيت تخدم الناس الاف الناس يزكايت كاديت يراغب في تسمو للقيم سوال نكون يتوسحرن يونزل ديك تيلاين تيران المخليجين نسي اشحال تيقلت اله الخطريس سقمي موري كبير هذه كاس اسكويس سكويد من تبع زوسيس يفدي مانيس يزكي الكاس يتفي يكيل غير الرزيف يسمى امان غير قسلت التيسد قسلت الملح ساكين اي طرق فرصه ام قشيش هذا سي قام حرك بزاف فوالا ساق يشدو يديد صافي داك الناس سولو مو في فير ان تا دو بيتيز ان تا دو بيتيز قبيليت ساق يشدو يديد خاطر ولي ساعه جبيه حملت مليح الناس سولو مو في ان تا دو بيتيز بس قبيليت الناس ساق يشدو يديد صعب يشدو يديد موين اللي ولينا كاينين الحاجه اللي عجبس يتشدو يدير يتسوق يسحل يتشد لي علاش يدير لي ينغل انت يخلي بيتيس الصوميت حتى صغير ذاكي ولا ذاكي يخول الفيلا ذاكي وخضر ذاكي يخلو إلا يتفير. Je savais bien que je te repasserai, dit le brigadier Goguenard. Randel se leva sans répondre un mot. Les autres le secouaient, prêts à le rédoyer s'il faisait un geste, car il était leur proie. À présent, il était devenu du gibier de prison, capturé par ces chasseurs de criminels qui ne lâchaient plus. En route, commanda le gendarme. Ils partirent. Le soir venait
étendant sur la terre un crépuscule d'automne, lourd et sinistre. Au bout d'une demi-heure, ils atteignirent le village. Je savais bien que je te le passerais. ياسينا ومشتو يفت وزواو يسعى يسمى غير لاف أزواو مغلاوي إلى السبعة أزواو مغلاوي يفت وزواو ورديني أوان هزت هشت زمرت استشفت بغانا اللي بحال أكن في عركين مشاعر يتوقفل القيود والجناس يفسد ذاين يتوظف يغلظ روح في السكان اللي يفسد السكان يقطعوا السلسال كفاف ولا شوال ولا السين زعما ما بقاش تعاود خاطر الى اخرى الناس 15 سنه اللي يكونوا هكا كاين ريلي ديفيرون هذا كاين ناس جو سافي بيان كو جو تو لو بانسري حسين كتطفى كيف ديال البريغادير كذا راندير سو لو فا سو ريبوندر ان مو خاطر شفت الصوره تاخذ فيك ياسين ومشتو يفد وزهو ورديني اول هزت ذا قال لي زوم لو سكوي فتلا كاين هزت اش دار زياده هشت زمرت سسفت تيجي كي ديالنا فغادي ندخلوا نسولوا لا اين ديالي قال ذاكينا الى وين دارنا ذاكينا لو سكوي هزت ذاك مين كاين كتجي الشبحه تيداروا القبيله داروا اول قبيلات تقصيطه تاع تفهم وراش غسل كثروا مثالات القبيل السيجاره شنو كتفا هزت هشت زمرت سسفت خطر لا كاين هذه خدمه الصوت كان جدار من ورا كاين السسفه كانوا الكل كانوا راك تلاقي هذا حاجه زياده اما كتسوالي مو باسون يتسوي حاجه خاطر واش انت باش يديروا في الجنس هذا النقص ديال الجنس لو ريدوي اللي سوف يدير فغانا اللي بحال s'il faisait juste car il était leur roi à présent فغانا اللي بحال كانت عارفين باش يتوخذ ذلك الصوم ماشي لنا car il est leur roi à présent il est devenu du gibier de prison capturé par ces chasseurs de criminels qui ne le lâcheraient plus ذمرت وجدت فغانا اللي بحال كانت عارفين باش يتوخذ القيود والزمات يفسد ذين يتوظف يوظف روح ديال السكان ديالي ولا مشى ليا فوق ديال السكان اللي داين الناغي الناخي دوالينا يقرعوا سلسال في كفاف الاولى ولاش اول ولاش السين دايرو كاينا ناخدين جا بانير لو فان فراب على ليكيل ولا هكا تجميد انا لك يبدو كان ندعو المركز هلف أتبدو الخصيات غتبدو التشهد غتبدو يثلث يا سي شخصا كاين اللي بغات تدخل هذا الحاجه اللي في قبايليت دغيا سمي يروح فرنسا 2010 نوضا ندير لها دي مون بارناس روحها تصاوب في عيون الملكه كذا تاع السيس ناس اللي رايحه باسو اللي كذا تجي روحها هضرها سمي غاس هذه الصوره تاع تعجبك خديم ليك غاس حمله كاين تورير غاس كان ولا شي بزاف على النور بلا روحك يسدد غاس ما كاين حتى توليد ما كيومنا وبلا بلي توليد ناس ديال السوق ديال السوقيت يخدم خدام ميم لو فيديو هضر هكا ما داروش وحدين اللي غاس هي اكاس ولا البنو اكعاهنا وتدخل لا سيسك الداتاسيون يتخمم هي السوق راه كيلاق نقدر مهنين ويسين مهنين ركوينين ديالنا 70 نوفمبر ماشي ولينا سماغاس امنثرو لو كو التي سير سبعات ويسين نهد مليح مليح خمانتي في تسوق سرير ميلانا في الها ذيك فينا ما تشوف غالا ولا شي علل خاطر صح على مازالك الإديتور يعني تشوف الصديق ديالك إلا كتشوف واش تجيبك يمكن تشوف عكاش تجيبو بالك إلا ولد زيدانا يمكن تشوف واش تجيبو باين له يدخل لنا 15 اللي سين أي زاوية أنك مقنع غير هذاك ما ولاش اسمه مسمى ولاش ولا يقل سيرش
دي 2009 في السفره ارسلوا مازال في التبعيه. اين النظام يجي على ذي القرضيين ذي تدريسين على ذي تدريسين تي الدراري اما ثاني في كايت واحد 7 ولا 8 اما كسيدي عايش واحد 7 ولا 10 اما كتزمت اما كيزلزو السين يولي تشايا كما دير في كيفريبان اما ديال الجزائر اما ديال تيفيرت سكون كنعيا غنروح هاكينا اولاش نتعلم اولاش اسير يجلس الا كندير وكان طارت انجليزي انا كويس حتى غيفني وكان تقبل فيه وتخلص مع السيد الا كنت نجد مليح لا خصوصا دابا تاع السنه يتخلصوا اسناد ولا وفاء كيف كانوا سنه دابا 3 4 5 هنا فيها خاطر جات الدم زمان دينا واحد فرقات ديال 300 زمان دينا واحد 400 500 واحد 700 استيكالاكي كيبدوني جات الدم وتصور والله يتقاربوا غير تسمع هذه سبعه ديال العمال تروح صورنا غير واحد 25000 يمارس على الطوموبيل وتروح هاك الكاب تروح هاك البيس هذا هو القهوه هذا هاك السكروت تروح هنا يتخاصم ثلاثه يخشيني وهنا السنه وهنا 4 وهنا 5 القانون شنو جات تروح كاع نقول شفتها جات انت كاسالي ديك ورس بغينا ولا شنو كديري ديال السيول ساعه التليفون ديال السيول ولا شنو دينا تيخوناكم اللعيبه دينا ربي تيخوناكم لا فينا اللي يساعد لا ملكه خمم سوق الجيبس بون غاسا كثر ذاك ماشي كي تيسخن تيدوك البلجيك تيخلص بصح ويرنو في السخون ديال السفون تيزيري السفون تيديك كاينين تزادها تيما بالبوم غاسا اليوم ولا سمك سواء انت تزوج سواء انت ممرتاس سواء انت راجل زوين فقط في على السن فقط 6 كافيه فكاين ملي تيخلص ماشي هذاك مي ابغي تسوق راسو واش تسوق ولاش فوالا avec le soutien de l'association culturelle et nationale de Belgique. فين